هذا طائر المينا. طبعا يا متابعيني قوته الرجلين تثبيت. طير متكلم، طير ذكي، دايم يحب الأمكنة المفتوحة، ويا دايم ينتج بأمكنة صعب الوصول له. طير ذكي ذكي تشوفون ذا. الحين بوريكم تثبيته، قوته بالرجلين. هو اجيك الحين، ها يا هاي، شوف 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 شلون، ها ها شوف شوف شلون التثبيت. شوفون شوفون شوفوا شلون التثبيت، ها ها ها. يقول تعال. خلاص خلاص قوته، ها ها. شوف شلون ثبت، شوف شوفون يا متابعيني. عاد هذه هادية، هذه قوة. شفتوه؟ ها يقول لي تعال يا.